راجل كياخذ راجل كيدخل عليه بالراجل، راجل تياخذ راجل، راجل كيديروا لهم العرس وكيدخل عليه. يدخل على البيت. وكيدخل عليه بحال العروسه. كيجيو المثليين باقي ما داير والو، تيكون عزبه بحال شي مراه تزوجات باقا بنت، فهمت؟ راه كاينين الناس classe تيبغيو الرجاله، ما كيبغيوش عيالات، كيكون لاباس عليهم بلي براجل تيبغي راجل. انا عياو معايا صحاباتي دابا عيطوا لي من سيدي علي، قلت لها لا اختي ما نجيش، تما كاينين دوك الزماحين، قلت لها ما يصلحش انا مراه محتاجه. بغيتو تعرفوا علاش كتهضر؟ تابعوا معايا الفيديو. راني مجذوبة وبيك عيرونا. بيني وبينكم الاخوان، هاد موسم سيدي اسماعيل ولا ما عرفتش من سيدي كتقولوا ليه سيدي، راه داكشي اللي كيوقع فيه راه كارثي. كنخليو الهوامل كيهبطوا لتما وكيديروا داكشي اللي بغا، والفساد علنا، وتا واحد ما كيحاسبهم وتا واحد ما كيدوي معاهم. وعلى لسان هاد المجرمه السابقه، حيت هادي هي كانت مدوزه الحوايج وعارفه شنو كاين، انتم سمعتوها شنو قالت. فخاص الاخوان الدوله تحرك شويه لذاك الموسم وترد البال، ماشي تنسمعوا شي واحد عاوتاني دازو عليه 16 ولا 17. الله يرحم الوالدين، هادشي اللي ولا كيوقع في هذاك الموسم ديال سيدي اسماعيل اللي في مكناس، والله العلي العظيم الى الفساد ثم الفساد. وشكون؟ ها الهوامل على خوه، ها الهامل على خوه، باش نكونوا متفقين. هذا هو الواقع، انا ما كنخاف حتى شي واحد، وكنطلع وكنقول هادشي عادي جدا. وكنتمنى من الدوله ولا من السلطات الا شافوا هذا الفيديو يديروا شي حل، يتحركوا يشوفوا شنو كاين تما في ذاك الموسم، حيت داكشي اللي كيوقع فيه راه vraiment كارثي، راه الفساد علنا. ملي كتخليو هاد الكميه ديال الهوامل كيجيو من جميع المدن المغربيه وكيتجمعوا تما، اش كيديروا؟ ها اشنو كيديروا في نظركم؟ شنو كيصليو زعما؟ ها حنا مكلخين ما كنفهموش. راه عيقتو وشوهتو بينا في هاد البلاد، وتا واحد ما كيتحاسب معاكم. السلام عليكم.